تقول سد خير ولا امام، الله اعلم. Voilà، ها هي دوكا نكمل مع واحد يخرج لي واحد. دوكا مع هذه العجوزه. شوف يا الحاجه، انت قلتي باللي انا جيتك وسبيتك وعايرتك وباغي ندمرك و je sais pas quoi، et je sais c'est ton but، c'est ça، نهضر عليك باش ندير لك la publicité، c'est pas grave، حاجة كبيره، بالك محتاجه المصروف et tout. هاي ليكم يا جماعه، ها روح، ها هاي ليكم، هذه اسمها جميلة جيم 19 اللي قالت باللي انا سبيتها وعايرتها، اللي jamais كتبت لها. هاي ليكم، روحوا اعملوا لها follow، متابعه، وديروا لها les likes على les vidéos تاعها، خلي مسكينه تخلص شوية بقاشيش من ال bêta programme. و les vidéos اللي سبيتيني وعايرتيني فيهم راني درت لك republier باش يجوا يتفرجوك ويلايكولك. OK، ربي يرزقك الحاجه. وكما قلت لك، اذا بغيتي soin de capillaire، soin de peau، نخلص لك عملية زراعة الشعر، البوتوكس والفليتوكس، ولا نشري لك perruque 100% naturelle، قولوا لي، والله ما نبخلك الحاجه. دقيقة ناكل شوية ونروح next au suivant باش نريبوندي على الشيخ. يلا تكبيسو partage، نصفيكم كاع، نغابركم كاع الليلة باش ce soir وغدوه نرجع لل contenu تاعي الشباب، تاع قرايتي وتاع ثقافتي وتاع الطاقة الايجابيه. انا يا هكا، انتم هكا، هضروا وانبحوا، انا هكا نكسكسكم ونغربلكم هاك. حبي لولو العز، الله يعزك يا لولو، بارك الله فيك. يلا جماعة، اللي عنده سبع يبعثهولي، سبع من الزين تاعه، ولا تيك توك universe، ولا cadeau شاب باسكارا في العيديين. شوفوا، نحكم هكا البيتزا وندير فيها الفريت. شكون يا جماعة ياكل كيما انا؟ ندير هكا البيتزا والفريت كيما هاك. العجايز هاجو، والله العجايز هاجو، العجايز هاجو، ويلي، ماشي عجوزه، ماشي زوج، ماشي ثلاثه، ماشي ربعه. هذا العام سموه عام العجايز. وما واحد هكا صغير ولا صغيرة كي يتكلاشا ويتساب ويتعايروا ولا نقولوا معليش، مازالت غراتو الدنيا، مازالت مديتو الدنيا، vous voyez qu'est-ce que je veux dire؟ Mais وحده 50 سنة و60 سنة تصفق وحاطه راسها براس حفيدها ووليدها، c'est grave، c'est grave. دقيقة ندير لها، شوفوا انا كيف ناكل البيتزا. نحكم البيتزا، ندير لها الفريت وبعد ندير لها الهريسه كيما نهاك. شوفها تجي تهبل. بسم الله. هما اللي يعبري علاش غايرين، هما غايرين كيفاش انا عندي نص مليون جزيري وجزيريه وتونسي وتونسيه ومغربي ومغربيه، وكي نحكي مع بناتي ومع خواتاتي، genre je leur donne des conseils، par exemple على ال soin de peau، على par exemple des recettes، على le ménage، على الحياه، على la vie et tout، et du coup ça les dérange كيفاش هذا في مقام حفيدنا ووليدنا ونسا يسمعوا له par exemple في les conseils، في les expériences et tout، وحنايا العجايز الشرفات اللي حياتنا كاع قحب وعهر وتمنيك، واحد ما سمع بينا وما مقايمنا. C'est ça en fait الغزول. En fait انا باش نقول لك يا عزيزتي، علاه نسا يسمعوا لي ويحبوني ويشتوني؟ ماشي لانه لازم تكون انت une femme باش les femmes يسمعوا لك، خاصك تكون انت رجل، OK، تكون رجل بصح تكون قاري des biographies et des livres على des reines et des impératrices، كليوباتر، نيفرتيتي، je sais pas انا، على كاع les femmes اللي كاينين، اللي يحكوا على le féminisme، على les femmes، et tu peux comprendre en fait la psychologie تاع la femme et comment ça marche. Vous voyez qu'est-ce que je veux dire؟ وكل واحد زعما هكا من ذاك نديرو هكا الكوميديا والتمنيك والتمسخير et tout، par exemple يتكلم يما. En fait, il y en a qui dit par exemple سوغنسا ou je sais pas quoi. Non، هما هذا الشيء فرضينه على الناس كاع تتفرجوا في هذا السوشيال ميديا، معناها تدخل في قضايا اجتماعية وقضايا إنسانية والنقد هذا. روحوا أقروا الأعظم الفلاسفة والعلماء، أرسطو، أفلاطون وسقراط، راح تلقوا في كل الكتابات تاعهم سمولي الكوميديا الإلهية أو الكوميديا أو ما إلى ذلك، مناقشة ونقد للنساء في الفترة الزمنية، القحاب، العاهرات، الملكات، النساء العاديات في معاملاتهم، لفهم الانثروبولوجيا والنفسية، لأنه المرأة جزء لا يتجزأ من المجتمع، اللي هي ماما وأمك وأختك ومرتك وكاع، جزء لا يتجزأ، يؤثر ويتأثر. فلما يجي الاخر وبعد يجيني واحد اسمه محمود سنتو طايحه، عامل لي هنايا النفه وقلتو هكا à la gauche مخصيه وتقشر معفون، يكتب قاعد في سوق النساء. معليش، انا يا سهلة التقلاله، انا شعشابونه الببونه مولات البزونه رضعت البابرونه، مع حباباتي ومع اخواتي. انت شقودك في وسطنا؟ انت شا دخلك في وسطنا؟ شا بغيت؟ بغيت القشقشه؟ بغيت البقلاوه؟ شا بغيت؟ انت في وسطنا وقاعد في وسطنا، انت تقعد تتفرج وتسمع. ومن بعد تلعب زعما روحك حاجه. يا سيدنا ما تقوحي بالهي، يا زي يا زي. نكمل ناكل وبعد نجي لهذاك الشيبوخ معزة المنافقين نرد عليه، وبعد على 9 ولا 8 قلت نهبط فيديو في الشباب ون répondi عليكم انتم يا المنافقين الدين، يا الكذابين، يا المسفرتين، يا الاعراب واشدكم كفرا ونفاقا. دوك تشوفها، دوك تشوفها، دوك تشوفها، والله ما نطلقكم. J'adore نحرحرهم، انا gentil وناس ملاح، بصح على صوالحي قباح. هيدا الراحل. هيبة قالت لي نحي اللحية، روحي نحي انت ال moustache الاخضر اللي عندك هنا، روحي انت نحي الشعر من صوتك، روحي انت نحي الشعر من ضبابيطك، روحي انت حسني ترمتك هذيك الزرقاء المحبحبة. سمعتي؟ هاني قلت لك. دوكا راح نهضر على النفاق الديني والمنافقين الدين وتجار الدين وكهنة آمول. وين هذاك العطاي؟ دوكا يلا بسم الله على بركة الله. وين راه؟ هذا الشيبوخ، هذا الشيبوخ نهزوه كفأر تجارب. الصفحة تاعو فيديوهاته في 900، في 600، في 800، في 800، في 800 ألف، يوصل لها بصعوبة. Comme par hasard فجأة ها طلع مع فوبوس، لا دوكا ولا في ال 1 مليون، الحق 1 مليون في فيديو، non الحق في المليون، دوكا راهو في المليون. ها باش تلحق لهذا ال reach la vidéo دوكا في 1 مليون. OK، donc انت ملي كانت المشاهدة تاعك ما dépassi ش 1000، هزيتي ال record من ال live تاعي انا باش لحقتي المليون مشاهده في اقل من 24 ساعه. هذه يبين كثير من الاشياء، انه انت نكره، ولا واحد يعرفك ولا واحد يتفرجك. جبتي اسمي وذكرتني انا واستغليتي صورتي باش تلحق ال 1 million de vues في اقل من 24 ساعه. Voilà، الان راح نحكي sérieusement على النفاق الديني والنفاق الاجتماعي وتجار الدين وكهنة أمون، وأنتم ثانيك المنافقين اللي partag يتوا هذا الشيء. النقطة الأولى، أتوجه بنداء إلى كل قارئ للقرآن الكريم وإلى كل إنسان جزائري وعربي عنده محتوى ديني، أستحلفكم بالله، في بداية الحد الآن في 8 شهور، شحال من قارئ للقرآن ومشارك في مسابقات دينية ومحتواه ديني طلعتوا معايا وسمعنا لتلاوات عاطرة من القرآن الكريم، وطلبت من المتتبعين تاعي انهم يدعموكم ويعملوا لكم المتابعة ويدعموا المحتوى تاعكم؟ مشي واحد، مشي زوج، مشي ثلاثة، مشي ربعة. معليش، انتوما عندكم ذاكرة السمكة، نسيتوا. انا الحمد لله عندي الارشيف. بعد راح نهبط فيديو مسقم ونهضر برزانه وبعقل ونهبط المقاطع تاع كل الاشخاص المسلمين اللي انا طلعتهم واحترمتهم ودعمتهم. فالسؤال الاول، علاش هذوك من العشرات؟ علاه؟ لانه الناس راح يقول لك ما شاء الله تبارك الرحمن، فوبيوس انسان يحترم الدين الاسلامي ويحترم القران الكريم، فبالتالي واش الناس راح تحبني. ما هيش في صالحكم انها الناس بتحبني، فبالتالي ما تهبطوهاش او تغمضوا عليها عينيكم. وانا نقدر نستوعب ونتفهم رجال الدين. المنافقين، تجار الدين، كهنة امون. شحال انسان كيما فوبيوس اللي يضحك ويتمسخر وعيش حياته باعتدال، في وقت الصح وفي وقت الجد الوحيد اللي قدر يواجه كل الملحدين في السوشيال ميديا في شمال افريقيا والمغرب العربي، هناء وميهوب وماريا، وطحنهم بالعقل والمنطق والبراهين و explore ب4 ملايين مشاهدة وملايين المشاهدات. وأنتم رجال الدين، حفظة القرآن، لم تستطيعوا مواجهتهم، فعملت لكم القنطة والسفاد. كيف هذاك المهبول اللي يتمهبل ويتمجنن ويشطح يقدر على كامل الملاحدة ويحقق 4 millions de vues وملايين المشاهدات وحب وقبول من الناس. فحرحركم هذا الأمر ونقدر نستوعبه. نمشي الآن إلى قصة هذا الشيخ. أنا في غرفتي، في داري، في ال live تاعي، بعد ما حكينا عن الدراسة في فرنسا، بعد ما حكينا على الحياة في الغربة وما إلى ذلك، عندي فقرة من الفقرات اللي يعرفوها المتتبعين تاعي، نديروا القصبة، قصبة تاع الشاوية، اللي هي من العادات والتقاليد والفولكلور الجزائري، ونشطحوا عليها. شكون هو الجزيري اللي ما يشطحش من الشرق ومن الشاوية وكاع على القصبة؟ إذا في شمبرتي، في داري، في ال live تاعي، نشطح على القصبة اللي هي من العادات والفولكلور والتقاليد الجزائرية، رديتوها كفر وحرام وزندقة وما إلى ذلك. ال live تاعي ما شاء الله كان 2000، واسم الحساب تاعي مكتوب فوبيوس، فوبس، وال biographie تاعي مكتوبة Vision، Creativity and Reality. فالشيخ بعث لي invitation او طلب لي انا، okay، ما قريتش الاسم تاعو، درت accepter وكملت قاعد نشطح. déjà already قاعد نشطح، شفته: سلام الشيخ، تفضل الشيخ، اشطح معانا. هبط هبط وحده، شو ولا يدير؟ تخيل نفسك امام الله وكيف تقابل ملك الموت، وويحتاه وحسرتاه. يندب على راسك وراس مالك الكلاب، يندب على راسك وراس مالك الكلاب يا لحية المعزة. هذه النقطة الأولى باش العقول الغبية تفهم ماذا حدث. حط روحك انت ولا انتي في داركم وعندكم عرس وطالقين القصبة وتشطحوا، يجيكم بولحية من أحفاد العشرية السوداء والإرهاب وداعش المتعصبين، يطرطق عليك الباب، تفتح له الباب وانتم تشطحوا: سلام الشيخ، مرحبا بك، يلا تفضل اشطح معنا. اوقفوا الموسيقى، اوقفوا الرقص، ما هذا؟ تخيلوا نفسكم امام الله، تخيل ملك الموت. وشنو وشنو وشنو؟ علاه انت ربي؟ علاه انت ملك الموت؟ يا علجي، يا مدام نفيخة، يا اللي خدودك وبزازلك هابطين وكرشك هابطة غير من الهم هم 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 هم، وتهبطوا في les records: فوبس يسيء للإسلام، يسيء للدين وللقرآن الكريم. علاه دخلت للجوامع حرقتهم؟ دخلت للجوامع وطلقت فيهم القصبة ونضت نشطح؟ انا في داري، في live ي، نسمع في القصبة ونشطح، هو جا عندي، عجبته مرحبا، ما عجبتهش يقود. سبيته؟ عايرته؟ ضربته؟ قلت له والو، بالعكس، عزمته من أجل عاداتنا وتقاليدنا وفولكلورنا الجزائرية الشاوية. ها سبيته؟ عايرته؟ لا. شا قلت له؟ مرحبا بك، أشطح. هبط. كيف يتجرأ هذا الشرذمة وهذا تاجر الدين من أحفاد العشرية السوداء أن يقارن نفسه بالله وبملك الموت؟ أنت لست الله وأنت لست ملك الموت. أنا أخاف من الله. أعملوش عملت أنا؟ أنا الملاحدة كاع بعقل ومنطق نكتب لهم السوة تاع عماتهم. Je comprends très très bien 4 millions et 10 millions ملاحدة اللي بالعقل والمنطق محرحراتكم يا تجار الدين. Okay، مغزلاتكم. فبالاحرى ما تستغل اسمي انا باش تحقق 1 million de vues في 24 ساعه بعد ما كانوا les vues تاعك بالالاف. النصيحه اللي نمدها لك. في هذا الوقت؟ علاه ما تديرش فيديوهات ولايفات تتحدث فيها عن قصص الأنبياء وإعجاز القرآن الكريم وتلاوة القرآن الكريم وكيفية حفظ القرآن الكريم وترتيل القرآن الكريم والذهاب ومواجهة الملاحدة والكفار، بدل ما تجي الإنسان في شمبرته، في داره، في اللايف تاعو، يسمع في القصبة اللي هي من العادات والتقاليد ويشطح باش تقوم بتكفيره وبتجريمه؟ أنا خير منكم. من أجل أن يهديك، قل والله تهديني أنا يا خويا فاسق وفاجر وزنديق ومهرطق، ونكت السوى تاع أم كاع الملاحدة بعقل ومنطق. أطلع معايا يا العطاي، أتحداك، جيبوهولي دعوة عامة لهذاك التاجر تاع الجد، راح عندي live راس راس يا ولد القحبة، وقابلني راس راس ونشوفوا حقيقتك كي دايره. راني شفت les vidéos تاعك تطلع مع الناس، انزع السلسلة، اوقف الموسيقى، يا الله الله. وانا باغي نفهم علاش كي تهضر يعني تطلع لي les vues وتطلع لي commentaires، وكل ما يجيك cadeau تنوض تعيط الله اكبر الله اكبر يا الله، وعينك هكا تبرقق في les vues تاع ال live كيفاش طالعين، وكي يجيك cadeau تنوض تكبر وتهلل. يا تجار الدنيا المنافقين، سمعتوا؟ اللي بغى يقرا القران يقرا، اللي بغى يصلي يروح يصلي. ما تجيش انا عند نمي هنايا في bordel، تدخل لل bordel النيك والزبوبه موقفه والقحاب والشراب والزنوني، وتفضل تتبعوا عليهم لانشر الاسلام. الاسلام ما يتنشرش كي من هكا، سمعتي؟ ماكش تدخل ال bordel وتقول ليهم لانشر الاسلام، سمعتي؟ منافقين، des hypocrites. انتم في بلادكم les tiktokeurs تاعكم، les vidéos، les lives تاعهم في les cabarets، في les boîtes de nuit، خابطين وساكرين ويعطيه خط يدمر خط الطبسي حامي شلفط، وانتم كاتبين artistique، artiste، qualité، fruité. كاش ما شفتو نمي انا في كاباري؟ كاش ما شفتو نمي انا في boîte de nuit؟ كاش ما شفتو نمي انا ندير لكم في الفواحش والمناكيري؟ انا ما كملت قرايتي وكملت خدمتي، مروح تعبان كاره من رب الدنيا، نايكني البرد، ضرب القصبه، توحشت بلادي، توحشت تبسه وتوحشت البارود وتوحشت الكسكس وتوحشت الشربه وتوحشت العراس والشطح والرجح والبارود اللي يضرب لك بقلوبكم ان شاء الله. على كمشه تاع غنية درت هاد قصرت تحزمت عليها نكتوني. او شبغيتو؟ خير منكم، مانيش مداير لحية النفاق تاعكم ونصور لكم الله باش تعطوني صك الغفران تاعكم. نخاف من ربي اللي خلقني، فهمتوا؟ ونعبد ربي باش نعبد واحد عطاي كيف كنتايا، سمعتي ولا لا يا المنافق؟ كون جيتي تعرف ربي وتعرف الاسلام تاكل باعتدال وباتزان. خدودك هابطين وكرشك هابطة وبزازلك يدلو، غير تحرك شوية ولعب sport، سمعتي؟ وكي تعرف ربي والاسلام لا تقارن نفسك بالذات الالهية ولا بملك الموت، سمعتي؟ زعما انا نشوف كنتايا نوقف الموسيقى ونوقف القصبة ونقول لك ومولاه نعم. روح تعطي، روح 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 تعطي. شوف الهي، انت ربي، تخيل نفسك امام الله. انت ربي العطاي، تخيل نفسك امام ملك الموت. ها شاني ندير الزبي؟ انتو هما انتوما.